عندنا في المقادير تاع هاد الكوكيز البنات، اول حاجه غادي نحتاجو الشوكولات. يعني عندي تقريبا واحد 3 دراهم تاع الشوكولات، ها هي دوبتها في حمام مريم. غادي نزيد عليها معلقه كبيره تاع الحليب، وغادي نزيد عليها كاس تاع الياغورت الشوكولات، هذا تاع 2 دراهم هذا. صافي غادي نزيدو عليها وغادي نخلط هاد العناصر هادو، وغادي نحصلو على واحد الكاناش غادي ناخذوه وغادي نديروه في الثلاجه باش يبرد ويشد راسو على ما نوجدو هاد الكوكيز هذا. هانتوما تشوفوا تنخلطو حتى تيولي تيلمع. ها شوفوا تيولي البنات تيولي زوين هكا وتيلمع، تيولي واحد الكانوش اللي رائع. صافي غادي ناخذو غادي ندخلو للثلاجه وغادي ندوزو باش نقادو هاد الكوكيز هذا. عندنا في المقادير تاع الكوكيز عندي 220 غرام تاع السكر سنيده، عندي 220 غرام تاع الزبده مذوبه، عندي هنايا 2 بيضات، عندي شاصيه تاع الخماره وحده، عندي 2 الزات بالنسبه تاع الفاني، عندي هنايا قريصه تاع الملحه، وعندي 420 غرام تاع الدقيق الفرز، عندي هنا 160 غرام تاع حبيبات الشوكولات. راه تيتباعوا البنات هكا عند كلشي اللي تيبيعوا اللوازم تاع الحلويات، تناخذوهم وتنديروهم هكا في المجمد باش ما يذوبوش لينا في وسط الكوكيز. اللي ما عندوش حبيبات الشوكولات وما لقاهمش بالنسبه للبنات اللي ما تيتوفروش عليهم، غادي تاخذوا الشوكولات وغادي تذوبوه، غادي ديروه في شي بلاستيكه وغادي تاخذوا شي هكا شي لاطه تفرشوها بورق الطهي، وغادي تبداو تديروا فيها نقيطات هكا من الشوكولات وتخليوه حتى ينشف وتجمعوه. راه هادوك هما حبيبات الشوكولات. غادي نزيد هنايا هاد 2 بيضات على الزبده، وغادي نزيد السكر سنيده، غادي نزيد هاد القريصه تاع الملحه، غادي نزيد الفاني، وغادي نخلطوا هاد العناصر هادو كاملين حتى ينسجموا مع بعضياتهم وتذوب لينا هكا سنيده في وسط هاد الخليط هذا. البنات اللي اول مره تيشوفوا القناه تاعي البيضه غادي نقول لهم مرحبا بكم، ما تنساوش تشتركوا فيها وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. والناس القدام اللي معايا تنقول لهم راني فرحانه بكم بزاف بزاف بزاف، وفرحانه بتعاليقكم الزوينين اللي تتخليو ليا، وشكرا بزاف على كل بنت تاخذ من وقتها هكا وتتخلي ليا تعليق. والله حتى تنفرح بها البنات بزاف بزاف، وتزيدوا تشجعوني هكا باش نعطي اكثر واكثر ان شاء الله. صافي غادي نبقى مستمره هكا تذوب ليا هاد السنيده في وسط هاد الخليط هذا. بعد ما نسجموا ليا هاد العناصر هادو غادي نزيد دابا هاد الشاصيه تاع الخميره حمراء وغادي نعاود نخلط. صافي غادي نبقى نزيد في الطحين شوي بشوي وانا تنجمع. غادي نزيد الطحين كي قلت لكم شويه بشويه وانا تنجمع هكا في الخليط. هاد الكوكيز هكا البنات تيجي زوين، وهاد الكوكيزه العائليه ما يقولش لكم تجي غزاله هكا وسهله واقتصاديه في نفس الوقت. تحضر في 10 دقائق ما كايناش دغيا تتوجد، وهكا تيعجب الدراري الصغار بلا ما نبداو ناخذوا لهم هكا داكشي المصنع من الزنقه اللي ما تنعرفوش هكا باش مصايب. صافي غادي نبقى نزيد في الطحينه البنات هكا شوي بشوي وانا تنجمع في الخليط. غادي نحيد هذا غادي نبدا نجمع بيديا. صافي غادي نبدا نجمع هكا بيديا وانا تنزيد الطحين تيتجمع ليا هذا الخليط هذا. صافي هو بعد ما جمعت الخليط دابا غادي نزيد هاد الشوكولات حبيبات. صافي غادي نخلط هكا غير واحد الخليطه خفيفه يدخل لينا في وسط العجينه البنات، ما نبقاوش نعجنو بزاف تيسخن لينا الشوكولات ويذوب ويخلط لينا العجينه هكا تجي قويه. انا بغيتو يبقى هكا تيبان في وسط العجين بانه شوكولات حبيبات والعجينه تبقى بوحدها. صافي هو بعد ما جمعت العجين قسمته على 2، وحده درتها كبر من الاخرى، وحده صغيره تقريبا واحد شويه، وحده كبيره. خديت المول هكا اللي تيتحل بالساقطه، اي مول عندكم البنات ممكن تستعملوه هكا تاع السيليكون اولا هذا تاع الساقطه اولا اي مول عندكم، اولا غير هذوك تاع البانكيك راه تيجيو في راه تاع الكاب كيك راه تيجي فيهم زويون.
صافي غادي ناخذ العجين هكا وغادي نبدا تنقطعو. انا ما طلقتوش هكا بالدلاك، ما درتوش باش ما يخسرش ليا الشكل نتاع الحبيبات الشوكولاط. صافي غادي نبقى ناخذو وتنقطع هكا طريفات وترمي هكا عشوائي، تنعمر اللاطه تاعي كامله هكا بالطريفات تاع العجين. غادي نبقى مستمره هكا البنات حتى نسالي الكميه نتاع العجين اللي عندي كامله ونرجعو ان شاء الله. صافي هو بعد ما وزعت العجين اللي عندي كامل، دابا غادي نطرقو هكا بيديا وغادي نبدا من حدي تنطرق وانا هكا تنطلع في الجوانب، تنطلع هكا في الجوانب بحال شكل بحال بلي نديرو كيش اولا طارت. صافي تنطرق الوسط وتنطلع في الجناب العجين هكا باش منين نديرو داك الكاناش ما يسيحش لينا هكا من الجناب تاع العجين. صافي غادي نبقى تنطلع على هذا الشكل هذا هانتوما، وغادي نخرج الكاناش من الثلاجه، غادي يكون شد راسو وغادي نوزعوه هكا على هاد الكوكيزه اللي عندي. كوكيزه عائليه، عجباني هاد السميه تاع كوكيزه. صافي على هاد الشكل هذا غادي نجيب دابا الكاناش باش نوزعوه على الكوكيز. ها هو الكاناش بعد ما برد وشد راسو، باقي الا خليتوه البنات هكا في الثلاجه راه تيعقد اكثر من هكا. صافي غادي ناخذو وغادي نوزعوه هكا في وسط هاد الكوكيز هذا باش تيجي هكا عامر بهاد الحشوه، تيجي لذيذ هكا البنات وساهله هكا. الا تبعتوا المراحل كي قلت لكم راه ساهله. صافي غادي نوزعوه هكا على الجوانب وعلى الوسط نتاع الكوكيزه، تنعمرها كامله بالكاناش. صافي على هاد الشكل هذا، وغادي نجيب العجين الاخر غادي نبدا نوزعو فوق هاد الكاناش. ها هو بعد ما وزعت الكاناش غادي نجيب دابا العجين كي قلت لكم، غادي نزل بعدا هاد العجين هذا اللي في الجناب هكا باش يشد ليا هذاك الكاناش ما يخرجش، نكون واثقه بان الكاناش تاعي راه ما غاديش يخرج ليا فاش تكون تطيب هكا هاد الكوكيز. صافي هكا تنتمنى يكون تيبان لكم هكا. تنبقاو تنجمعوا هكا في الجنيبات تنجيبوهم للوسط نتاع الكاناش هكا، تنساليو الدوره اللي عندنا كامله هكا على هاد الشكل هذا هانتوما. ودابا غادي ناخذ العجين وبنفس الشكل تاع الاول، تناخذ العجين هكا تنطرق واحد شويه العجينه هكا بشكل عشوائي وتنجيبها وتنحطها هكا على هاد الشكل هذا، تنقطعو بشكل عشوائي، تنجيبو العجين تنحطوه حتى تنكملو هاد الكوكيز اللي عندنا كامل بنفس هاد الطريقه هادي. تنطرقوه هكا وتنجيبوه تنحطو على هاد الشكل هذا. غادي نبقى هكا مستمره حتى نعمر هاد الكوكيزه اللي عندي كامله هكا بهاد العجين هذا هكا عشوائيه، وتنعمر حتى دوك الفراغات اللي تيبقاو ليا. هانتوما هي بعد ما كملتها دابا غادي ناخذ العجين اللي بقى ليا وغادي نبقى تنعمر الفراغات كي قلت لكم. فين ما بان لينا هكا شي فراغ تيبان منه هذاك الكاناش غادي نبقاو نعمروه هكا باش نكونوا ضامنين بان الحشوه غادي تجي مغطيه وما غاديش تخرج لنا فاش نكونوا تنطيبوا. صافي على هذا الشكل هذا كلشي الفراغات غادي نبقى تنغطي فيهم بهذا الشكل عشوائي. راه تتبان لكم دابا راه مهرونه البنات هكا، ولكن منين غادي تطيب راه غادي تاخذ الشكل نتاع كوكيز تجي زوينه. هي راه تتصايب هكا في الفران، من تدخل الفران راه تتصايب. صافي البنات هو بعد ما ساليت الكوكيز اللي عندي ها هي كي تتبان لكم راه تجي مقاده. دابا غادي ندخلها للفران اللي مشعول من قبل، غادي يكون الفران سخونه البنات، عاد ندخلوها غادي نشعلو عليها من التحت ونخليوها حتى طيب وتحمر من التحت، عاد نشعلو عليها من الفوق غير واحد الدقيقه راه دغيا تاخذ اللون ونخرجوها ان شاء الله ونوريها لكم هكا في طبق التقديم. هذا هو الشكل النهائي البنات تاع الكوكيز اللي صايبنا اليوم. تجي على هذا الشكل هذا، انا ما عرفتش علاش نسميها كوكيزه ما باتش تسمى هي كوكيز، ولكن هذه كوكيزه بحجم عائلي. تنتمنى هكا تنال الاعجاب ديالكم وتجدوها هكا لوليداتكم والاهل والاحباب ديالكم وتذوقوا بها الطبيله تاعتكم.
وهكا البنات النصيحه اللي نعطيكم هكا باش تجيكم مقرمشه، غادي كي قلت لكم ها انتم تشوفوا تجي مقرمشه، غادي تشعلوا الفران وغادي تخليوه يسخن. من بعد ما تدخلوها غادي تنقصوا عليها العافيه وتوزعوها من العافيه، تهزوا لاطا للفوق وتخليوها طيب بالمهل باش تطيب وتاخذ حقها في الطياب من على برا ومن الداخل، تطيب وتتحمر من التحت، عاد تشعلوا عليها من الفوق. راه غير واحد شويه البنات هكا من الفوق خاصكم تحضيوها، راه تاخذ اللون دغيا هكا تجي في هذا اللون ذهبي. نتمنى هكا تجربوها البنات كي قلت لكم، وإلا عجبتكم ما تنساوش تدعمونا بلي لايك وبارطاج الفيديو، وبالصحه والراحه البنات.